يا لطيف يا الله. انا مع البلد دي زمان قبل البيت ده كده بارد كده وفوق ده كده البلد ده هادي، انا ما اجي اقعد هنا من قبل ما لا اخواننا ما اجي انوم. الله يعك هذه جميل، الله يبينا طير الاكتر. ايوه في زهجانين زهجة يا ودي في زهج عديد. ايوه زهجانين عديد. ما عجلنا له 3 يوم ما ظاهر. لا لا والله ده خرب عمار ذاته منو ما هي كمان دغل. إيه اخذت هذه المصيبة دي هنا؟ والله ده نوم والله ايامك يا عمار. شبعت يا عبد الذين شبعت والله شبعت شو الساعة ما شبعت. لا شنو؟ لا شنو؟ في عصير هنا ولا في قش؟ ما عشان انا قلت لا اخذ راحتي في شنو ثاني يطقطقني فوق كده. لا حول الله. اخوانا شيء في سمبر ولا في كجيس في حاجة بتنبغ واقفين فوق كده في شنو يا اخوانا يا اخي؟ انا قلت لا اخذ راحتي يا اخي يا اخي في شنو يا اخي احسن انوم بس يا اخي. انا طقلتين جنب نار يا اخوانا ثاني في شنو بظن احسن انوم بس. لا حول الله. يا اخوانا هو الشيء ده ما بعرفه ده شنو؟ ده شنو؟ اوكي. ما شاء الله والله نعاس وفتر. يا سلام يا اخي. ده منو كمان؟ والله ما عرفت اصلا. تعلم هذول ده حليمة. حليمة لا لا اله الا الله. تعرف هذول مشتاق لك لي ساعتين ويومين و5 ايام ذاتي. ما مو؟ لا يا حليمة يا اخي انت زولة حلوة وجميلة. انت عارف انا لما اسمع صوتك هذا بشتغل بالهزاز بس ثاني والله. انت عارف يا حليمة انا مشتاق لك شوق جوا القلب ده ذاته. ما ببدلك والله بنات الحين دي شفتين؟ ما ببدلك انت غالي عندي والله. والله يا حليمة انت ما خليتني اقعد ذاتي في السرير. الا مرق برا شم لي هوا والله كلامي ده كتم نفسي. لا برا والله ما فيني حيل ذاتي ثاني الله يهديكم. يا حليمة يا اخي انت زولة حلوة حلا مبالغة عديدة. ها؟ كيف انا ما اخاطبك يا حليمة يا هوي؟ تتكلم عديد ما تجيب لي هبوط وسكر يا اخي. انا زول براي قايم بالعدادات بس والله. والله لما غلط ذاته. كيف انا ما جات انا خاطبك يا اخي من عمري 5 سنة؟ تقولي لي الليلة ما دايرني كيف يا والله انا ما شفتك ذاتها برتاح. هاي؟ ترى انا جاي تبى والله ما داير لي شوية قروش بس وجاي. لا خلاص اصلا الاساس وللثانوي ما عليك. لا جايك والله بس شوية قروش كده وبجي بديك الباقي. يا زول عديلة اسلمي لي يا قلبي. سلام. والله بضرب. الزول ده حذر بحذر هذا. ما يجي بس هذا ليس خلاص حذره. هاي ما ما معاكم. الزول ده صحاني من النوم يا اخي. ما بصحي كان. الصباح طار صحاني. ما بصحي خلاص. بتحذر هذا؟ بحذر. خلاص حذر. أنت تفضل على حذره بس يلا تفضل خلاص. على كم يلا. انا حليتني من نفسي. حليتك منه لكن ما انا من داير اقول لك حاجة. اها راح تاخذ جوا انا عندي أخوي معاك ليش موضوع عندي معاك محتاج لك انا هذا. هذول كان اغاني برا بتدخل في أنا عارف ما والله. العديد انت بتفاجئني بيها. ها عصفور موضوعك شنو انت سجلتني ليه؟ الموضوع كله بس شوية قريشات. اصلا انا عندي زوجتي حليمة دي طبعا انت بتعرف. لسه حليمة ما خليتها؟ ما بخليها دي ما ما أنا زي- قلبي ذاتها لا يا الحين اخش فيها انا لكن انت بوسامتك دي بتفوتني. خلاص الموضوع يا اخي. حليمة دي انا طبعا داير قروش. انا حالي قلت زول يعني عندك القروش لكن بشيل منك. طب لكل حال بس لو سمحت يعني داير منك دين يعني. طوالي. هاي انا عارف. احنا ما ادينا عصفور يعني هسه دي مع ما السلامة. انا ما عرفت المشكلة كيف. كيف انا كانت زول أنا داير عارف هاجي. داير زول ده شايل له طقله بس والله. عادي دغله زول ولا دغله طقة كيف؟ بقى ما بترجع خلاص انا بنقرب يصير على طول. لكن الزول ده انا خدتها لك ولدي. خلاص ده يني قروش بس. يا اخي هذه القروش. قال كم؟ اصلا انا داير لي 150. خلاص هاك. لا دي 150. يا اخي انا لسه دي داير- 20 دي 20 يعني. يا اخي خلاص ها خلاص يا جيب اخي. ديك هذول. انا خدتها في جيبي يا اخي. كيف الكلام يا ده؟ اخي خلاص يا اخي تقبلك كان جاتك ثاني بتعالج. يعني ثاني ما في قروش. ثاني ما في قروش. ما في تب؟ مم. خلاص الليلة حليمة سهل. يومك ده. بس عزيمة أبيض اهم حاجة وجه. العزيمة. ليك علي؟ بس عزيمة. عزمك والله حتى الزول المخزوم شفت الزول المخزوم ده ما تجيبوا لي كان جبت انا بخلي لك لا ثاني انت بس ما تحلم به بس. بس الله انا بفهم يسلمك. الدولة دي ما الله يبارك فيك يا الدولة دي ما كثر تديها الله خيرك يا يلا دول اسلمك يا يلا ده اسع فيك انا جيت بيجي اجيك داري بس. لا ما عليك. ما بلقاه خلاص خلاص. تلقاك والله. يلا ها؟ قروش عجبك خلاص صدير خلاص ما شاء الله. لكن يا حليمة. ما تديني منك 200 يا اخي، القروش دي كتار والله. انت عطراني عطر شين يا انت، حبيبة قلبي كمان. جد تستاهلين، انا 100 ذاتها ما دايرة. نمشي نشوفك بس. ماشيين خلاص يا حليمة يا اخي. انت زولة يا حليمة، خلاص وجهنا عليك، بعدين عشان نديك المصاريف بعد يومين ثلاثة يكون العرس يا اخي. طيب حليمة دي ما قصرت، لكن شنو؟ ما تنفع علي هنا حاجة، انا ولدتني لك عصير مر والله. عصاير ده ما بتنفع معي، تعمل لي حمام الظاهر. حليمة دي اديناها قروش، بعدين نمشي ندق حنكنا وين يا اخي؟ يا سلام يا اخي، ما مشوار حليمة ده؟ مطلبنا بطيلة حارة، لكن هذا المشكلة دول خطيبتنا دي دار الروب نجيبها دي. سلام يا اخي، المحل ده عاصي لا قال لي بيجي اشتري ده والله يدراب شيء هنا المحل ده. ها؟ نشوف بيجاي بس. زي كمان اصلا دي تكون حليمة. الو يا حليمة، هاي جديدك شنو عليك الله؟ كيف ما دار عرس يعني؟ الجامعة دي علاقتها بينك شنو يعني تعرسي وتجيب الجامعة؟ بعد ال 150 دي؟ أنا ما عندي قروش والله يا زولا. عليك كيف يعني؟ إلا تخلصي الجامعة التانية يتزوج لك، وإلا تخلصي الجامعة. أنا والله إنك ها؟ كيف يعني؟ قلت والله أنا وإلا تخلصي الجامعة. لا والله أنا ثاني بعد ما ببعه والله. قالت إلا أخلص الجامعة، وإلا تخلص الجامعة، وإلا تخلص الجامعة، وإلا تخلص الجامعة، خلص الجامعة، تخلص الجامعة، خلص الجامعة، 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 يلا كلنا الجامعة. قالت الجامعة، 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 الجامعة.